السلام الله عليكم زوار ومتابعين قناة محمد امين. نبداو الفيديو دائما وابدا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عروض بيم اليوم الجمعة 12 يوليوز ولا vendredi 12 juillet 2024. هضرنا على جميع العروض، هضرنا على العروض ديال هذاك المصلوح البخاري بوحديتو. دابا غادي نهضروا على هاد الطبلة هادي، هاد الطبلة الزين ولا الطابله ديال الماكياج اللي دايرين لنا بيم، واش لايقة واش ما لايقاش. وانا غادي نهضر في الفيديو هذا خاصة على العيوب ديالها، اللي بانت لي شي حاجة فيها ايجابية راه بانت ليه راسو. انا المهم نعطي العيوب ديالها. انا هنايا ما سبحان الله شي حوايج تحطهم بيم. اول حاجة الثمن ديالها 7000 ريال، 349 درهم. هاد الطابله هادي، هاد الطابله هادي راك شفتوا الكرتونه في الاول ديال الفيديو كيفاش تتجي، باش كيفاش تجي l'emballage ديالها. اول حاجة تتجي عاد تتركبها، عاد تدير لها l'installation ديالها، ساهله في l'installation، ساهله في التركاب ديالها. ما تيجيش مع الكرسي، الكرسي خصك عاد تدبر على شي كرسي بحال هذا باش يكون assorti مع البيت. هاد الطابله تطيق غير الناس اللي عندهم شي بيت صغير، ولا تطيق لشي بنت صغيرة، يعني شي بنت باقا صغيرة انا معك. اما بالنسبة لشي سيده âgée وباش تهز ليها غير الرويحات ولا غير الماكياج ديالها راه ما غادي تهز حتى شي حاجة. طابله صغيرة بزاف، ما كبيراش، فيها تقريبا واحد 44 على 33 سنتيمتر، يعني ماشي شي حاجة اللي كبيرة. تجي في شي coin كيف تشوفوا هكا مضيقه. ما المهم انا تتبان لي بان هذه ماشي pratique وماشي شي طاولة اللي ممكن ان السيدة تاخذها بحال شي مكتب ديالها ديال الماكياج، راه من المستحيل يكون، حيت راه غير صغيرة وماشي شي حاجة اللي كبيرة. نخليكم مع الاخوات اللي كانوا خداوها وبقاو عندهم وما مونطاوهاش. دابا لحد الان دابا راه تيحطوها في les groupes باش يبيعوها كيف هاد الاخت هذه. المهم انا عطيتكم غير فكرة على هاد الطاولة. هاد الطاولة راه صغيرة، تليق لشي بنت صغيرة مرحبا، شي حاجة اخرى راه ما خداماش. الى اللقاء في فيديو قادم بحول الله، وخليونا les commentaires ديالكم.